السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم دار ضيافة سعاد. كنتمنى تكونوا لاباس عليكم وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله وعلى طلب ديال بزاف الاخوات غادي ننزل لكم وصفه ديال بلاطو مملحات او مقبلات كيجي رائع ساهل ويمكن لكم تحضروه في المناسبات الخاصه، مثلا خطوبه ولا اعياد ميلاد ولا غير عرضه مع الاهل والاصدقاء. بالنسبه للمقادير غادي نعطيهم لكم بشكل عشوائي، ولكن من بعد في كل وصفه غادي نعطيكم مقادير مضبوطين وغادي ننزلهم لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. غادي نحتاجو سومو فومي، شويه ديال اللحم مدخن راه متواجد في مرجان، طون احمر، نوا ديال سانجاك، سلطه ديال الغوكيت، شويه ديال الفريز، باربا، افوكا، كورجيت، نصف خياره، جوج ديال الليمون اي الحامض، طوماط سوريز، شويه ديال سكينجبير، سيبوليت، روزماري، شويه ديال بيستاش مهرمش، جنجلان. بالنسبه للفرماج غادي نستعمل فرماج دو شيفر، فرماج ديال الفته، فرماج ديال ساموري، شويه ديال القشطه الطريه، فينيغر بلزاميك، زيت زيتون، واحد البيضه، شويه ديال الملح، ابزار، بيمون كايين ولا سودانيه، فلفل اسود، دقيق ابيض، نص معلقه ديال خميره كيماويه، وحليب. وغنستعمل هاد لي بيك وهاد الكؤوس الفرديه. نمشيو نشوفوا طريقه ديال التحضير. بالنسبه للشكل الاول غادي نحضروا المافن ديال الكورجيت او ديال القرع الاخضر. انا عندي 150 غرام ديال دقيق ابيض فورس، زدت عليه معلقه صغيره ديال خميره كيماويه، واحد القبصه ديال الابزار، شويه ديال الملح، غادي نخلط هاد المقادير وغنضيف نص كاس العنبه ديال الحليب، نضيف نص كاس العنبه ديال زيت الزيتون، ونخلط المقادير حتى يتجانسوا مع بعض. ما عملتش الحليب بزاف لاننا غادي نعملو القرع او كورجيت مبشور اي محكوك، وكيف ما كنعرفوا الكورجيت كتطلق شويه ديال الماء. نخلط مزيان ونضيف واحد البيضه، نضيف الكورجيت و150 غرام ديال الفرماج ديال الفته. بالنسبه للفته يمكن لكم تعوضوها بفرماج موتزاريلا ولا فرماج احمر ولا كيري او اي فرماج موجود عندكم في الدار. وفي الاخير غادي نضيفو معلقه صغيره ديال الاعشاب منسمه ونخلطو كلشي مزيان. دائما فاش كنحضر مملحات كنبدا بالمملحات اللي كيمشيو الفران هما الاولين لانهم كيشدوا شويه تاع الوقت. الخليط وجد، انا خديت هاد المولات فرديين كنزل فيه الخليط، كنحاولوا ما نعمروهمش بزاف، وكندخلوهم الفرن مسخن 180 درجه وكنخليوهم يطيبوا 20 دقيقه. بالنسبه للشكل الثاني غادي نحتاجو فرماج دو شيفر، فرماج ديال الماعز، لحم مدخن، شويه ديال لاصال ديال الغوكيت والعسل. كنقبط واحد لا طرونش ديال اللحم مدخن، كنزل فوق منها واحد لا غونديل ديال الفرماج ديال الماعز، كنعملو فوق منه شويه تاع العسل، وكندير شويه ديال لاصال ديال الغوكيت من الفوق. ونجمعهم من الجناب. هنا غادي نسدهم بقريرصات صغار
وإلا ما كانوش متوفرين يمكن لكم تستعملوا واحد لو كيردون، وكيجيو بهذا الشكل هذا. نعاود معكم الطريقه. كنزلوا اون طرونش ديال اللحم مدخن، انا قلت لكم راه موجود في مرجان وموجود بالنسبه للناس ديال كازا حتى في مارشي سونطرال. كنزلوا فوق منه شويه ديال الفرماج ديال الماعز، شويه ديال العسل وشويه ديال لا سالاد من الفوق، وبنفس الطريقه حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا. بالنسبه للشكل الثالث اللي هو عباره على ميلفاي بطريقه مالحه، ميلفاي ديال لافوكا. غنقطعوا واحد لافوكا، غادي نقطعوها بهذا الشكل، ننزلها في واحد السلافه ونضيف ليها نص حامضه معصوره باش نتفاداو ان لافوكا يكحلنا. كنزيد لا كريم تاع لافوكا ونحتفظوا بها على جنب. كناخذ لي طرونش نتاع السومو، غادي ننزلهم بهذه الطريقه وبواحد لومبورطو بياس او اطار. غادي نحاولوا نقطعوهم على شكل مستطيل. انا اختاريت شكل مستطيل وانتم تقدروا تاخذوا الشكل اللي بغيتو. كنعاونوا بواحد السكين وكنحتفظوا بهذوك الطريفات الصغار اللي بقاو لنا، غادي نستعملوهم في لي فيغين ديالنا. كناخذ لومبورطو بياس، كنزل في الاسفل اون طرونش تاع السومو، كنقادها باش تاخذ لا فورم ديال المول. غادي نزيد 2 معالق ديال الخليط ديال لافوكا كيف ما كتشوفوا. ندير اون اوتر طرونش نتاع السومو، ونزيد لافوكا من الفوق، ونزيد طبقه الاخرى ديال السومو اون اوتر طرونش. كنزل فوق منهم شويه ديال بيستاش مهرمش،
وكناخذوا البوسوار ديال لومبورط بياس وكنزولوه هذاك لو كادر بهذا الشكل، وكنقادوها من الجناب كيف ما كتشوفوا كتجي على شكل ديال الملفوي. وبنفس الطريقه كنكمل هاد الملفوي، ومن بعد كنزلهم في الثلاجه وكندوز للشكل الرابع. بالنسبه للشكل الرابع الكؤوس الفرديه كنزل لاغوكات في الاسفل، غنزيد الخليط ديال لافوكا اللي بقالي بهذا الشكل هذا، وغادي ننزل من فوق منهم طريفات ديال السومو اللي بقاو لي. كما كتشوفوا بنفس الخليط حصلنا على كؤوس فرديه وشكل ثاني. وفي الاخير غنزينهم بشويه ديال لي فلور كوميستيبل على هذا الشكل هذا. بالنسبه للناس اللي متوفرينش معاهم تقدروا تعملوا شويه ديال المعدنوس، ورقه ديال المعدنوس، ولا شويه ديال السيبولات، ولا شويه ديال الروزماري، ونزلوهم في الثلاجه ونمشيو نشوفوا الشكل الخامس. في واحد الكسرونه غنزيد 3 المعالق كبار ديال السنيده، معلقه كبيره نتاع الماء، معلقه كبيره ديال فينيغر بلزاميك، وغادي ننزلهم بالعافيه مهيله حتى كيعطيوني واحد الخليط بحال ما هكا. كنقبط لي طوماط سوريز، كنحاول نقطعهم بواحد المقص بحال ما هكايا باش يبقاو لنا هذوك العريشات ديالهم. كناخذ دي بيك وكنزلهم في الوسط ديال لي طوماط سوريز. الخليط كيف ما شفتوا كيعقد كيولي على هذا الشكل، كنخليوه حتى كيبرد وكنديروا فيه لي طوماط سوريز هكا. وكنزلوهم في الجنجلان. طريقه راه سهله. بالنسبه للجنجلان تقدروا تستعملوا اما جنجلان ابيض ولا هذا الاحمر، ولا جنجلان اسود حتى هو كيجي فيهم مزيون. كنحتفظوا بهم على جنب ونمشيو نشوفوا الشكل السادس. كنقبط 2 ديال البربات كنقطعهم، 300 غرام ديال الفخيز، غادا نضيف كل شيء في خلاط كهربائي. غادا نزيد واحد شويه ديال البيمون كايين او السودانيه، هي واحد القبيصه، شويه ديال الابزار، وغادي نطحنوا كل شيء تقريبا واحد 2 دقائق. كنحصلوا على واحد الخليط بهذا الشكل هذا. وهنا خديت كؤوس فرديه بهذا الشكل هذا، وغادي نعمرهم 3/4. بالنسبه للشكلات الاخرين خليتهم حتى الاخر عاد باش غادي نوجدهم، وغنمشي نبدل عليا ونرجع معكم. هنا هاد الاشكال كيف قلت لكم كيوجدوا حتى لاخر لحظه. ملي كيكونوا عندنا الضياف كنحاولوا نوجدوهم 5 دقائق قبل لانه كيطيب بسرعه. قطعناه مكعبات، ونواد سنجاك غسلته ونشفته. في واحد المقلاة نزلت نص معلقه نتاع الزبده، كنزل نواد سنجاك وكنطيبوه على نار مهيله
لما يطيب من الجهه الاولى نقلبوه على الجهه الثانيه. كنزل الطون في المقله الثانيه من بعد ما نزلت فيها حتى هي نص معلقه ديال الزبده. كنضيف 3 ديال المعالق كبار ديال الصوجه في المقله ديال نواه سانجاك، والطون حتى هو كيطيب بسرعه. كنحاولوا نقلبوه وما نخليوش بزاف فوق النار. من بعد ما وجدنا كنضيف عليه الفينيغر بالزاميك بهذا الشكل، ومن بعد غادي نعملوه في ليبيك مع واحد طريف ديال الفريز وطريف ديال الخيار. هنا لي نواه سانجاك غادي نعملهم في هاد المعلقات. كنزل لي نواه سانجاك بحال هذا الشكل، بالنسبه لنواه سانجاك راه موجودين حتى هما في مرجان، وانا كنقترح عليكم اقتراحات، ماشي بالضروره تستعملوا 8 ديال الاشكال، تقدروا تكتفيوا بجوج 3 ولا 4. هنا خديت شويه نتاع داك لاصوص ديال الصوجه. الصوجه راه عملت صوجه مالحه، كنزلها من الفوق وكنزيد عليهم شويه ديال الجنجلان بهذه الطريقه. بالنسبه للتقديم انا خديت بلاطو على هذا الشكل هذا، نزلت لي فيغين او كؤوس الفرديه في الوسط، وهذوك لي طوماط سوريز نزلتهم في واحد دي كيسات صغار. وبالنسبه للتقديم كل واحد يقدم بالطريقه اللي كتعجبو. البلاطو ديال المملحات كيف قلت لكم كيجي راقي بواحد الشكل بريستيج. لي ميلفاي قطعتهم في الوسط على جوج وقدمتهم في دي كوبيل فرديين حتى هما. وهادوك لي موفين ديال الكورجيت زوقتهم بشويه ديال الفرماج من الفوق. كنزيد شويه ورقات النعناع في لي فيغين او كؤوس فرديه ديال البربه والفريز. تقدروا تزيدوا شويه ديال الحبق، انا ما عنديش الحبق، اكتفيت بالنعناع. كنتمنى نكون لبيت طلب ديال البنات اللي طلبوا مني اشكال ديال المملحات راقيين وبريستيج لمناسبات خاصه. هنا بالنسبه للميلفاي استفدت منهم شويه حبيبات ديال الرمان. بلاطه المملحات ها هو وجد، كيجي بهذا الشكل هذا، شكل راقي وغزال. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم. بالنسبه للميلفاي ديال السمون افوكا يمكن لكم تقدموهم حتى فرديين بهذا الشكل هذا. والوصفه ديال اليوم بلاطو ديال المملحات كيف ما وعدتكم. كنتمنى ان شاء الله نكون لبيت الطلب ديالكم ويكون يعجبكم، وكنقول لكم الى الملتقي ان شاء الله في وصفه جديده من وصفات او شيوات دار ضيفه سعاد.